السلام عليكم خوتي خواتاتي، صباح الخير. كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كي بقيتوا؟ مزيان. المهم تصبحوا وتربحوا. ياك شتو البارح ناضت القيامه، ما جلستش اليوتيوب، وهذاك الشيء اللي قلت لكم منين خفنا، فاش خفنا فاش طحنا. موضوع سميه والعائلة ديال الزوج ديالها والزوجة الاولى، انا قلت لكم ما بغيتش داكشي يخرج اليوتيوب. سميه بغيناها تاخذ وليداتها والقانون يعطيها ولادها، وليداتها مازالين صغار، مازال محتاجين لامهم، ولكن يقدر يكون شي سبب قوي. انا ما بغيتش نحكم، ما بغيتش نهضر، رغم ما بغيتش هادشي يخرج لليوتيوب، ولكن الا خرج الطرف الثاني تيخرج الطرف الثاني عاد نعرفوا شنو كاين، باش تخرج سميه وتهضر نتصنتوا لها وحنا معاها. والله شاهد عليا انا لا سميه ولا ايمان عندي كيف كيف. راه بحال وحده كتبت لي قالت لك ما كارياك ايمان، لا ماشي قضية كارياني ايمان، انا هاد العائلة عزيزه عليا بزاف، هاد العائلة ما بغيتهاش تطيح في الفخ اللي طاحوا فيها ناس وتوسخت لهم السمعة ديالهم في اليوتيوب. هذا هو الهدف ديالي. انا قلت لسميه ما تهضريش حيت عندك معاه وليدات، ياك قلتها في الفيديو، ودرتي غلط منين خرجتي وهضرتي، باقا تنقولها نتضامن معاك على حساب الكبده ديالك، وليداتك ما يحرموكش منهم. ولكن انا راني كنقول ومأكده راه كاين شي سبب قوي اللي الوليدات بقاو عند باهم. راه ما يمكنش هذا الراجل غيجيب هاد المراة كما تتقولوا. انا حنا نمشيو نتوما ما نهضروش على سميه، نخليوها في جانب. انتو هاد القنوات اللي تيهضروا وتيقولوا اودي جابوها باش تولد ليهم ولاحوها وشدوا الولاد، بالله عليكم واش عمركم شفتوا هاد القصة؟ ما نعاودها عاوتاني. واش شفتوا هاد القصة؟ واش كاينه؟ اول حاجة اللي ما نفرش في قناتهم القديمة ما تقلدوش، ما تبقاوش تقلدوا. يا ريتكم قد ديك القناة القديمة، حيت كاين دابا شي ناس كيخرجوا تيهضروا ما عارفينهمش كاع، ما كانوش عارفينهم، غير من خرجت سميه كلشي ناط تيهضر. خصكم تشوفوا القناة كي كانت والتعامل في بعضياتهم كي كان، وديك المودة والرحمة بيناتهم كي كانت. راه حنا ما شفنا لا سم لا غل. عندكم تتسحبوا هذيك ايمان اللي دابا كلشي نايض ليها، راه شي وحده مسكينه، راه لا حول لها ولا قوة. راه من خلال فيديوهاتها الاخرين في قناتها راه لا حول لها ولا قوة، حتى هي بحالها بحال سميه. سمعتوني؟ المهم وكل هاد الناس اللي خرجوا دابا تتقولوا كاينين بعض القنوات اللي تيقولوا جابوها باش تولد لهم الولاد ولاحوها، لا. وكون كانوا غادي يديروها، نفرض ما كايناش وما عمرها ما كانت، هاد الناس غيجيبوا هاد السيدة تولد ليهم ويلوحوها، ما يديروش قناة، ما يجيبوش الصحافة ويديروا معاهم لقاءات. انا الزوجة الاولى والزوجة الثانية، وها كيوقع حتى زوجت راجلي، وها اشنو، وايمان تتعاود وسميه تتعاود، غادي يستروا روسهم. واخا تبغي دير قناة كاع هاد سميه غيقول للراجل لا، واش غيفضح راسو براسو؟ وعطيوني الله يرحم الوالدين العقل ديالكم، ما تبقاوش تخلطوا في الامور وتبقاو ما نخدموش العاطفة بزاف. العاطفة نخدمها مع الوليدات يكونوا عند امهم، هذه هي باش نتفق معاك سميه. باش كتخرجي كتعرعري وكتهضري بواحد الكلام يا السحر، يا حنا ما شفناش. انا باقا كنقولها، اليوتيوب ما هو قاضي، ما هو محامي، شي حنا اللي تنهضروا ما غنديروا لك والو. يا ريتو تسمعي اللي كينصحوك بزاف، كاينين الناس كينصحوك تيقولك هاد الشوهه ما تخرجش اليوتيوب، والدليل على ذلك شوفي سميرة مرات يونس خرجات ودارت الشوهه واجيو القنوات، وقناة تهز وقناة تحط وقناة تهضر وقناة، وشبعات فلوس وشبعات نعاس وطلعت لها القناة. ايوا من بعد فاش ضربتها الوقيضه وفضلات ولادها على داكشي كامل وقالت ولادي ثم ولادي، انسحبات. منين انسحبات طاحت لها القناة، ما بقاتش المشاهدة. اذا انت اش قلت لك البارحة سميه؟ قلت لك انت زوينة وقناتك زوينة وانت مقبولة، خليك في المحتوى ديالك نقي. ولو عندي مشاكل مع الزوج ديالي، ولو عندي مشاكل مع الشريكة ديالي، خلي داكشي الله سبحانه الله. والقضاء المغربي راه كينصف. ياك هذا هو كلامي، ما قلتي شي كلام عيب، ما دفعت لا على ايمان ولا على سميه. انا عندي دوك جوج بحال بحال. علاش تحرقت عليهم؟ وعلاش دابا واش انا موالفه كنوض هاد الصباح وندير فيديو على شي واحد؟ راه المصائب في اليوتيوب بشوية عليا انا، حتى كيكمل بنادم عاد تنعطي الراي ديالي. ولكن هاد العائلة ما بغيتش مشاكل يخرجوا لليوتيوب، عباد الله فهموني، ما بغيتش. علاش التجارب في اليوتيوب وما نجحوش؟ ما نجحوش. ها الناموسه قالت لك قضيتي تولي راي عام، ردتها قضية راي عام، وفي الاخر شنو وقع؟ بقات كتسعى، باعت اللي وراها ولا قدامها، ما بقاتش قادرة على المحامون، زيدوها قدموها شجعوها، في الاخر تخلاو عليها. وعباد الله سمعونا وتصنتوا لنا وحللوا كلامنا، عاد تقولوا واحد الكلمة ولا تدخلوا تكتبوا شي. المهم الحمد لله، شكرا على التعليق ديالكم الزوينة والرائعه، وبانوا لي الناس الحمد لله باقين في مستوى عالي، باقي الناس في مستوى عالي الا بعض وقليل. حللوا الفيديو وشوفوا الانسان شنو تيقول، وشوفوا هضرتي فين غادية وفين جاية. عاد اختي كتبي ليا واش كراتك ايمان، واش راكي غير كترقعي. انا ما كنرقعش، انا هاد الناس ملي بداو القناة وانا معاهم وعارفاهم بحال لي، واخا ما كانش تواصل، عارفه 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 لا ايمان ولا سميه، عارفه سميه علاش كتمشى وعارفه ايمان علاش كتمشى. وعندك تسحب لكم هذيك ايمان راه شبح، راه بصح جابتها تولد لها وتربح الولاد وتصيفطها. راه ما كايناش هاد القضية، ما كاينه لا في ديننا ولا في اخلاقنا ولا في عطوني غير قصة، قولوا لي هذوك جابت واحد السيدة وولدت لها وكركبوها، عطوها ليا. ما كاين قانون، ما كاين محكمة، ما كاين كاين قضاء الاسرة. شنو تسرقوا نتوما؟ شنو تخربقوا؟ ما تبقاوش تديو الذنوب يا حطب جهنم. راه بعد شي قنوات يلا تيسمعوا شي كلمة. باش قلت لكم انا خصكم كون كانت القناة الاولى بعدا فاش سمعتوا المشكل تدخلوا وتشوفوا الفيديوهات وتشوفوا، ولكن خسارة مشات ديك القناة. طلعوا على ايمان، طلعوا على الفيديوهات دابا حاليا، وطلعوا عليها هي كي ولات كي الكميشه. راه كانوا بجوج كي الوردات، لا سميه ولا ايمان، كانوا بجوج كي الوردات في ديك الدار مجموعين. ولكن الى من الله الرضا ولا من العبد ما يسمحوا. حنا ما كنقولوش سميه ظالمه او ايمان ظالم، الله اللي كيعلم. انا ما غنحكم لا على سميه، انا حكمت عليها حيت خرجت مشاكلها اليوتيوب، اما انا ما غنحكم لا على سميه ولا على ايمان ولا على الزوج حتى نسمعوهم بثلاثة. وهادوك الناس راه مع واش يخرجوا، راه الا خرجوا راه غادي يضطروا لواحد، اما راه ما يخرجوش، راه ما يخرجوش يبرروا ولا ما نعرف. المهم واحد المهم دابا تفرجت لواحد la vidéo، السيد اللي تيهضر قال لك اودي لا، كون كانوا مضرورين هما وكون خرجوا، اللي سمح لي كاين اللي حتى على الفلوس، كاين اللي حتى على الادسنس يخرج يهضر، وكاين اللي لا ما بغاش قضيته توري راي عام، ما بغاش شوتو تسمع اليوتيوب واخا ما مقطع الراس. سميه كتهضر على القناة، لاحظوا انا القناة طلعت لي، انا القناة طلعت بها، حتى هي طلعت لها القناة بيا انا، كون ما كنتش انا وكون درت ما كنت درت انا. شوف سميه اليوتيوب يطلعك حتى يطلعك ويهبطك، غديري لنا شوفي اسماء بيوتي ناط لشيخها وناط لعجوزتها في الاخر ندمات، ولكن راه ما تمسحلهاش الماضي ديالها. اللي ناض لها دابا كيعيرها كيقول لها ديك اللي ومنتقدين كبار النيت اللي كيعرفوا الانتقاد وكيعرفوا شنو هو، تيقول لك واش هاديك اللي دارت داكشي بشوهه شيخها وراجلها، شيخها وعجوزتها، ماشي دارتو بدرعها. واخا انا ديك السيدة مع انا كتعجبني طموحه، ولكن الارشيف ما كيرحمش، داكشي كله كيبقى. يدير ما بغيتكش تطيحي في هذا الشيء هذا. خرجت الصباح تتبكي وكتقولي حسبي الله ونعم الوكيل، معاك حسبي الله ونعم الوكيل في اللي ظلمك، والله راه كيقبط الحق وعندنا قضاء. اتجهي للقضاء. واش ولادك انت غتحرمي منهم؟ واش هاد الكلاخ؟ واش باقي الناس مكلخين لهاد الدرجة اللي يقولك شدوا لها ولادها؟ واش حنا في غابه؟ حنا في سبوعه وضبوعه؟ لا. حنا في بلد حق وقانون، تمشي دير طلب وتمشي تسبق على وليداتها بين الحضانة راه ديالها، راه الوليد راه واش كمل عامين ولا ما كملهاش. واش نتوما كترقعوا نتوما تخربقوا؟ هادو اللي خارجين دابا داو لها ولادها ولاحوها. انا معاك سميه، راه ماشي ضدك، راه ما تقوليش انا كنكرهك، رانا اقسم بالله الا كنبغيك كيما ايمان. انا عندي بحال حتى ايمان ما نبغيش تقول عليك حتى قداك. شي يكون خرجت ايمان وهضرات فيك غادي نعطيها على الراس، غادي نقول لها ما تهضريش في اليوتيوب، ماشي حيت انتي سميه وهي ايمان، لا بحال عرفناكم بجوج وبغيناكم بجوج، وديك العائلة نقية، ما بغيناش يدخل الشيطان بيناتكم، ما بغيتش القنوات يدخلوا يبقاو يفصلوا فيكم ويقردوا ويفصلوا. وفهميني يا سميه، ما تقوليش راه هاد القنوات هضروا عليا، القنوات اشنو غيمجدوك اليوم وغدا، اما مجدوا وما هضروا، ها ما تنساو مشاو الارشيف يلا وبقى لهم داكشي وسخ. الله يرحم الوالدين، نكونوا شوية رقيين، نكونوا شوية واعيين، نتصنتوا لبعضياتنا، نفهموا بعضياتنا، نقول شي كلمة خصها تحلل وتعرف، ماشي ما هضرش بالشوهه وبالغوات وداروا لي وفعلوا لي والسحر وطاطا وما طاطا. انت فاش خرجتي ودرتي قناة حنا عرفنا المشكل، فاش غبرتو عرفنا كاين شي مشكل، فاش غبرتو كاع من اليوتيوب لا انت ولا ايمان عرفنا كاين شي مشكل بيناتكم. درتي قناة الحمد لله طالعه لك، الله يكمل عليك بالخير، حتى انت تستاهلي، كتقاتلي وكتجتهدي، ولكن ما نجتهدش بمشاكلي. ما باقا كنقولها انا، بغيوني ولا كرهوني، انا بغيوني ولا كرهوني، انا راه ما شوفوا، انا راه ما كنتواصل مع قنوات، ما كان نجيب اخبار مع قنوات، راه هذيك القناة قلت لك من اللي بدات وانا معاها، الفيديو اللي حطوه كنتفرج فيه، كنكتب ليهم كيجاوبوا في كومونتيرات. قناة كانوا واعيين، كانوا كيعرفوا شنو كيديروا. الا دخل بيناتهم الشيطان الله اعلم، حنا باقيين ما عرفناش. ماشي حيت سميه هضرات حنا انا نحكم على الطرف الاخر، الراجل خايب والراجل كذا. شوفي سميه تعلمي من هادو اللي داروا. شوفي بنت السداري بوكريشه خرجت دارت، خرجت طعنات في الزوج ديالها، خرج سبه ما خلالهاش، وحنا تنمنعو عاد، وحنا نضنا ليه وقلنا ليه نهار خرجت في الاولى شنو قلنا قبل ما نعرفو، خصنا نتعلموا من الاخطاء ديالنا قبل ما نعرفو حنا هاد السيد. هو قلنا واقيلا بغى ينتقم منها، واقيلا كيدير لها، واقيلا واحد الغول هكا، بقيت كنتخيلو انا وطلقي منه وما عندك ما ديري به. ايوا فاش بان السيد حتى الهضرة ما كيعرفش يهضر، حتى الهضرة ما كيعرفش يعبر على راسو، حتى الدفاع على راسو ما كيعرفش. هنا خصنا نتعلموا من الاخطاء ديالنا، ما نبقاوش نحكموا. ومع ذلك انا كنت دوك الناس متبعاهم، حاشا واش يحيدوا لها ولادها بالعنف، حاشا واش يجيبوها وتولد ليهم كما تتقولوا نتوما ويلوحوها. كاين شي سبب قوي خصنا نعرفوا هذا السبب، وحتى الا عرفناه نحللوه غير بالعقل، ما نديروش الشوهه وما نديروش الفوضى وما نديرو القنوات خصهم غير يخدموا. عندك انا بعدا اللي كيقول لا لا AdSense وغتطلع اقامتك، راه كيوقعوا كوارث في اليوتيوب. وحتى كيقول لي دمغي تندير فيديو، انا ما عطالاش على اليوتيوب واخا محتاجاه، ماشي من داك النوع اللي ملهوف على اليوتيوب اللي بغى فلوس اليوتيوب يدخلوا لي، لا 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 باش تفهموا. ولكن هاد القناة انا محروقة عليها، نهضر عليها اليوم وغدا، نهضر عليك سميه ونهضر على ايمان، محروقة عليكم. حرقتيني البارح فاش داك la vidéo خرجتي سالي، واخا كنتي كديري فاش كيتصلوا بي انت دابا شنو الحقه منين شافوني كندير وشافوني قناة طلعات وقناة والناس تضامنوا معايا. عرفتي شكون اللي يتضامن معاك؟ هو الله سبحانه الا هو. شكون اللي يتضامن معاك بعد الله؟ هو القضاء، هو والديك. اما شتي هاد القنوات كاملة كاع اللي كتقيدك وتقول لك كلنا فلانه، كانوا قبلك كلنا كانوا عقلتو كلنا المطر ديك سميرة، كلنا الناموسه، وزيدوا كلنا يسرى المرضية، كلنا فينا هما؟ وريهم ليا. سميه انت اذكى من ذلك. سميه هذاك الراجل بين وليداتك، سميه كيشارك الدم والحم معاه. سميه متخليش ولادك ضحكه في اليوتيوب، كعارفه حنا صحراوي عندنا النفس هنا كنرضاوش. سميه ما يغركش المشاهدة. سميه ما شاء الله بديتي مخيرة، ما تطيحيش في الفخ، ما تطيحيش في الفخ، بغيني ولا كرهيني. حنا هذه نصيحة. وعزيزه وغاليه، لا انت ولا ايمان. تنبغيكم حبا لله في سبيل الله. ما نعرف علاش كاينين شي قنوات كنبغيهم، عندك مرات الماسك، عندك طامو الفرشة، عندك بزاف ديال القنوات تيعجبوني، تنتفرج كنبغيهم لله في سبيل الله. ما كنتسناهم يعلقوني، ما كنتسناهم يتفرجوا فيا، ولكن تنتفرج فيهم. اذا ماشي غادي نركب هنايا على الموجه، راه موجات هما، راه كانوا المحكمة حدايا وما كنمشيش باش ديك الساعة كلشي طلع قنتو وما كنصدمش. كيسافروا الناس حتى الفاس باش يطلعوا قنواتهم ملي كتكون شي فضيحة. انا فاس حدايا ما كنمشيش. الله يسهل عليكم، ذوقوني فهموني، الله يرحم الوالدين. باش بغيتو تكتبوا شي تعليق ولا تقولوا شي كلمة، فرقوا ما بين وما بين. انا ما باغاش الشوها في هذا اليوتيوب، وبالخصوص هاد العائلة. هادوك العائلات كاين اللي كيبغي يخدم بمشاكله، كاين حتى اللي ما عندوش مشاكل وكيخلق مشاكل باش يربح. هادو انا ما بغيتهمش عباد الله يخرج لهم مشاكلهم اليوتيوب، لحقاش ما غاديش يكون شي حاجة كاع اللي ما غيتكون لا خيانة، ما غتكون لا مدابزه ولا بغيت داري مثلا، ولا فضلتي عليا، ولا هادشي اللي غيكون، ما تكون شي حاجة كثيرة. المهم كنتمنى هاد la vidéo، راه الله فايقه والله الا مازال ما فطرتش، راه كنت كان هكا في التليفون وشفت سميه دارت واحد la vidéo، خرجت كتبكي كتقول حسبي الله ونعم الوكيل. مزيان، حسبي الله ونعم الوكيل، الله اللي كيتكلف بكل شي حبيبتي. اما هاد القنوات احنا جربناهم وجربناهم، راه غير كيضحكوا على عباد الله، بالخصوص اللي غيزيدك العافية، بالخصوص اللي غيقول لك ناضي هضري خرجي، هاودني منك سميه. المهم هذا هو la vidéo. دابا تنهضر بحال اللي والله الا تنهضر بحال اللي كنهضر على عائلتي قسم بالله. المهم هذا هو la vidéo ديالي، صباحكم مبروك، نتمنى هذا النهار يدوز عندكم 5 5.